السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم غادي نديرو واحد ال review ديال الكاميرا يلا خديتها، ساويه 80 اورو، وغادي نوريك بانها كتصور حسن من التليفون اللي داير 1000 اورو، اللي هما الاغلبية ايفون وسامسونج. وفي هذا الفيديو هادي غنديرو خمسة ديال les points، خمسة ديال les arguments، باش من l'argument الاول l'argument الاخراني هو الخامس غنكون قنعتك، باش نبين لك بان كاميرا رخيصة احسن ليك من التليفون. وكل point غنديرو بلاصة في باري، مثلا في تروكاديرو، مونمارتر، الى اخره. غادي نخلي لك la surprise باش في la fin de la vidéo، en même temps كتشوف ال review ديال الكاميرا، en même temps غتكتشف معايا بلاصات نادين في التصاور وسط باري. لامبوس هادي خديتها كما قلت في l'introduction ب 80 اورو، والهدف ديال هاد l'achat هو نرجع ديك l'expérience ديال الفوتوغراف. يعني دابا ولينا اغلبية الوقت كنجبدو التليفون كتطق كتصور، t'as pas ديك la sensation ديال انك تجي dois cadrer هاد بحال دابا مثلا هاد غير هاد القضية ديال هاد ال mode كتبدل les modes كتسمع كتك، هادي كتعطيك واحد الحلاوة في التصوير. En même temps عندك هادي surtout هاد القضية دي عجبتني بزاف، هاد ديال الفلاش هادي ما بقاتش في les appareils photo، اغلبية ديال les appareils photo ما بقاتش فيهم هادي وكتصور. يعني هاد l'appareil photo نقدروا نقولوا appareil photo vintage حيت خرجت في 2009، mais التصاور اللي كتطلع تصاور ناضيه. انا دابا في تروكاديرو، la place de تروكاديرو حدا المترو هنايا. اغلبية ديال les touristes كيمشيو نيشان ديك la place، ديك الساحة، ولكن حنايا حيت عارفين المناطق عندهم شي واحد البلاصة قليل اللي عارفه وكترتاح في التصوير وكتطلع تصاور زوين حيت تكون خاوية. اهم حاجة باش تصور في باري هي تاخذ البلايص الخاويين. هذه هي ال repère rue بنجامين فرانكلين، c'est le 25 rue بنجامين فرانكلين، والدخله ديال البلاصة هي من هذا ال parc. Une fois كتدخل لل parc كاينين واحد الدروج هنايا، ما تمشاش معاهم، دخل نيشان بقى غادي مع هاد النقطة هادي. Donc هنايا غادي نديرو اول point واول argument اللي هو l'expérience immersive et tactile، اللي بالدارجة غتكون expérience immersive et tactile. صراحة ما عرفتهاش بالدارجة شنو هي، mais فكرة زعما في les commentaires تقولوا، حيت بعض المرات كاينين des traductions اللي صعاب. Donc اللي يعرف ليا شنو هي traduction immersive et tactile بالدارجة، ماشي بالعربية الفصحى، بالدارجة نعرفو ناضي. Donc ملي كنبغي نقول immersive et tactile، ça veut dire que كتشد واحد l'appareil photo، كيكون عندك مثلا هاد ال shutter button ديال باش تصور، تقلب les modes تقلب les modes ماشي ب d'une façon digitale، كتقلب les modes ب d'une façon mécanique، فهمتي؟ كتحس بواحد ال sentiment انك تتصور بواحد l'appareil photo، وديك التصاور بحال كتعطيهم plus d'importance. شوف شنو بان لي انا. ايوا ها هو ال drapeau ديالنا. انا قربت ها هي اللعيبة. من هنايا يمكن لنا ملاحظة la tour ايفيل. نبداو ب la qualité ديال les photos. كما قلت لك ال premier point c'est immersif et tactile، اول argument par rapport التليفون. اللي التليفون ça donne pas la sensation انك كتصور، ça donne juste la sensation انك فهمتي غتاخد تصويره بحال هكا، c'est tout. ولكن مع l'appareil photo كاينه ديك l'expérience ديال غتكادري، tu vas cadrer la photo. وكتصور، donc كاينه واحد l'expérience derrière. Premier point, c'est là, ندوزو دابا لل deuxième point, deuxième destination. انا دابا في يلا وصلت لمونمارتر، طالع طلعات صعيبة تكون هنايا. باش نهضروا على ال deuxième point اللي هو le son ديال l'obturateur، اللي هو ديك تك تك shutter sound. هذاك ال shutter sound parmi les points مهمين باش تبقى تصور بالكاميرا، حيت ملي كتصور ما كتبقاش كتحبس في التصويره الاولى. les appareils photo ملي كيصوروا فكتسمع ديك التختخ كتعرف انك ساليتي التصويره، كتشوفها. في التليفون لا، كتصور كتبقى تسنى حيت كتسمع والو. اغلبية التليفونات كتكون déjà en silencieux ولا vibreur، كتصور en silencieux ما كتحسش بديك التصويره مزيان. وهاد البلاصة هادي تسمى ب le quartier poétique، اللي هو بالدارجة الحومه ديال بنادم اللي مخيبر بزاف بحالي. Non، البلاصة en vrai البلاصة فيها داكشي artistique، كتعطيك بزاف ديال l'inspiration. كاين des artistes qui تيرسموك soit en caricature، parce que la caricature c'est très français. ها هما وكاينين les restos بزاف، surtout les restos ديال الحوت ديال les huîtres و voilà. الناس هنايا كيجيو plus pour l'expérience ديال يتمشاو يديروا كاريكاتور و bien sûr كاين toujours des astuces للمعكازه، خصهم ياخذوا هاد le train. المعكازه كياخذوا هاد le train هذا من تحت ديال مونمارتر، كيضرب لهم tout le tour. Donc en fait c'est كيوصل معاكم des étapes، كل étape كتهبط تصور وكتكمل معاه كيجيب معاك الدورة. صافي وصلت للقمه، من هنايا كتقدر تشوف باري كاملة. كما نساوش الهدف من الفيديو اللي هو نجربوا ال qualité ديال الكاميرا اللي دايرة اقل من 80 اورو، اللي غنشجعك تاخذها. ما تنساوش bien sûr تابوناو، بارطاجيو مع الدراري صحابكم، like la vidéo اذا عجباتك. وغادي نبدا ندير des activités بحال هكا. اذا بان لكم شي حاجة des activités اللي باغيين تشوفوهم في باري وكذا، ولا mettez في les commentaires ونشوفوا كيفاش تطلع هاد الكاميرا. دابا غادي ندوزو la troisième destination، نمشيو لبلاصه الثالثة باش نهضروا على ال troisième point. ال point هذا هو اللي كيعجبني انا بزاف، ما بسبب وعلاش مابقيتش كنبغي كاع نصور بالتليفون. و faut savoir حتى انا راه كنت كنصورها بالتليفون الصراحة. عندي واحد خويا فوتوغراف هو اللي انيسياني، هو عطاني اول appareil photo تلفتها ليه هو صحابي راني بعتها، mais راه والله تتلفات، نسيتها في الطيارة بالضبط، نسيتها في الطيارة. انا وصلت لل troisième point اللي هو la mosquée de Paris. بلاصة هي اللي دابا كنتي مازال ما فولوتيني في انستغرام، راه حط لك في ال description، كنت déjà درت واحد ال cinématique ديال ال mosquée de Paris، فيها des prises زوينين تكون فيها ديك اللي يعجبني فيها، surtout تكون الشمس. هي خرجت الشمس دابا قبل تحت الشمس باغي، راه كتكون فيها ديك ملي كضرب تكون فيها ديك ال shadow الخيال كما تشوفوا دابا في وجهي. الخيال كيعطي واحد كيزين la vidéo، كيسهل عليك حتى les prises ديال les séquences، كيفاش la composition d'image بزاف د الحوايج. الخيال مزيان حيت فيها بزاف ديال كاينين الشجار، كاين الجلج بلدي حتى هو، يعني كيسهل la composition d'image. و le point اللي غادي نهضر عليه c'est la démarche، يعني كيفاش ملي كتشد الكاميرا كي كتولي، ملي كتشد الكاميرا كتدخل في ديك ال personnalité ديال المصور، يعني كتولي كتجلس كتبغي تسرع التصويره. Alors que ملي كتشد في التليفون ما كتصور غير باش اغلبية ديال انت تكون لاحظتي، اي واحد فينا يكون لاحظ القضية هذه، ملي كيسافر مع صحابو ولا تقول صاحبو كيعطيني صور، راه كيصور تصويره خايبة. اذا عطيتي appareil photo ما يمكنش يصورك تصويره خايبة، حيت يقول في راسو ما خصني ندير المجهود. يعني l'appareil photo كتقاد لك واحد ال contexte باش تطلع تصويره زوينة. Quatrième point اللي هو هاد اللعيبة هادي كتخليك تبدل les modes. الكاميرات القدام كتكون très bonne qualité، هنايا كتحس بها solide، كتسمع ديك ملي كتبدل les modes كتسمع داك طق طق طق، كتخليك تبدل les modes. وهذه كتعلمك même la photographie، حيت كاين ال manuel، كاين ال shutter priorité، كاين l'ouverture priorité، كاين ال auto، كاين les scènes et cetera. وفي les téléphones المشكل ديالهم c'est que هاد les modes هادو c'est très digital، يعني كتبقى تبدل بصبعك. Donc اغلبية الوقت في التليفون كتشد وتصور نيشان automatique و la qualité كتكون طايحة بزاف. Donc ملي كتشري كاميرا، de un كتعلم تصور، و de deux la qualité كتكون مزيانه. دابا غادي نديرو le cinquième point اللي هو كنهضر على ال prix ديال التصاور. ملي كتكون عندك هنا appareil photo كيكون عندك carte mémoire خشية في داك l'appareil photo، يعني ملي كتسالي l'événement، ملي كتسالي التصاور، بحال دابا aujourd'hui غادي نسالي غنمشي للدار يبانوا لي التصاور اللي صورت اليوم. التليفون كي en même temps كتكون كتصور، كيوصلوك التصاور، كت capturer l'écran، كتجمع داكشي كامل وكيتلفو. وغادي نجرب ال portrait photographe، نشوفوا واش هاد الكاميرا كطلع des portraits زوينين. الصراحة par rapport la qualité d'image c'est parfait. C'est كنشوف la caméra elle est un peu vintage، زعما c'est pas تكنولوجيا. 2009 هذه خرجت في 2009. Mais elle fait l'affaire. والصراحة la qualité d'image elle est très très avancée. دابا نتايا بالنسبة لك هذه تستحق ت investir فيها؟ Ça reste، شوف نتايا ال way of life ديالك، بغيتي تخرج كيما côté vintage، un côté stylé، en même temps t'es en train de savourer les vues de Paris، c'est bien. Mais ça reste quand même un investissement. 80 balles، c'est rien. OK. Bon، c'est rien، عاوتاني كل واحد والقدرات ديالو، mais ça reste quand même un budget pour un bon départ، 80 اورو ça va. OK، voilà، donc الفيديو تسالي هنايا. في les commentaires ردوا عليا، قولوا واش عجباتكم la qualité ديال الفيديو ولا لا.